السلام عليكم وصباح الخير عليكم وصحة عيد كل الدول المسلمة، نقول لهم عيدكم مبارك، ونمد ألف تحية لطيور الجزائر تحت إشراف محروق الهاشمي على الخير اللي يديروا في الخفاء. خاطر قلت لكم في الفيديو تاعي تاع البارح، قلت لكم كاين بزاف الناس يديروا الخير وانتم ما تشوفوهمش. نعطي له ألف تحية لمحروق الهاشمي على المجهودات الجبارة اللي دارها في حفلة اختتان في بلدية عين طاية. نعطي له ألف تحية ونتمنى له النجاح، خاطر عنده موهبة تاع التصوير وعنده موهبة تاع بزاف حوايج تاع الثقافة تاع المسرح وهو مخبي. بصح انا ماشي نزكي فيه، راني نقول له عيدك مبارك وعيد كل النواب بلدية عين طاية، منهم رئيس مجلس الشعب البلدي وكل عائلتي، ونقول لهم صحة عيدكم، وان شاء الله هذا العيد نربحوا عليه، وان شاء الله دايما عين طاية واقفة. والف تحية la chaîne تاع محروق الهاشمي طيور الجزائر، خاطر دارت un buzz ما شاء الله، ونعطي له الف تحية وشكرا.